إن شاء الله راح يكون كرتنا باستخدام البارشمنت بيبر، وهذا مو ستانسل أو ممكن نسميه ستانسل حق البارشمنت بيبر من براند اسمه بيرجامانو متخصص بزخارف البارشمنت بيبر. راح نستخدم أيضا الستامب سيت هذا من كرافتس اند مور، عبارة عن مجموعة سنتمنتس، وراح ناخذ مبارك عليكم الشهر. راح نسوي لها embossing باستخدام embossing powder من شركة واو، وهذا الامبوسينج عبارة عن لون بنفسجي بالإضافة إلى جليتر بنفسجي. وراح نستخدم الباترن بيبر من نفس البيبر باد اللي هي مروكن سبايس اللي استخدمناها في المرة اللي طافت. فباستخدام الفيرسا مارك أطبع السنتمنت بنص الورقة البارشمنت بيبر، وبعدها مثل ما تشوفون راح أحط الإمبوسينج باودر، وتأثير الإمبوسينج باودر على البارشمنت بيبر وايد حلو. بعدها راح أحط عليه الهيت جن. هل البارشمنت بيبر هو نفسه الفيلم؟ صراحة ما أدري، يعني أنا أشوفهم إنهم نفس الشيء، بس ما جربت إني أستخدم الفيلم بنفس تكنيك البارشمنت بيبر. هذه عبارة عن مثل تيشوز ملوت النشافة. نصحوني لما رحت المعرض وأول مرة كانت أشوف فيها استخدام البارشمنت بيبر حق الجريتنج كاردز، قالوا لي مثل اللي مسحي فيها البارشمنت بيبر قبل لا تسوين الديزاين مالك. وهني قاعدة أحدد مثل ما تشوفون مكان السنتمنت مالتي وش كثر مثل ما تقولون الديزاين راح يتوسع لأي درجة. مثل ما تشوفون هو عبارة عن بيضاويات، وأنا مو شرط إني أطلع لي البيضاوي الأخير، فأهم شيء إني أحدد مكاني. والحلو إني بهالشكل راح أشوف حتى مكان الكلام، بحيث إني ما أجرح الإمبوست الأماكن اللي مسويت لهم إمبوسينج. بعدها نجيب التولز. مثل ما تشوفون هما أكو نوعين من التولز، يصير في embossing tools هذيلي هما، ويون أحجام وكل حجم مكتوب بظهر التول نفسها. ففي حجم نص وفي حجم واحد وفي 3 وفي 6، وهم عبارة عن كور هذيلي embossing tools. فأنا لما أضغط على البارشمنت بيبر راح تبرز من الناحية الثانية وراح يصير لونها أبيض بسبب الضغط. فهذه فكرة البارشمنت بيبر. وتحتاجون المات اللي من تحت على أساس إنها تكون شوية compressible وتسمح للورق إنه هو ينضغط لي تحت. فهذا الحين قاعد أسوي كلوز أب، ومثل ما تشوفون بس شوية أساس يصير في فوكس إن شاء الله كاهو. مثل ما تشوفون تبين الزخرفة إذا أنتوا قاعدين تضغطون عليها، ويبين وين ضغطتوا ووين ما ضغطتوا. فحتى النقاط مثل ما تشوفون بعد ما أضغط عليها تحول حق اللون الأبيض. طبعا أنا هني قاعدة أستخدم سايز نص. بعد ما أخلص من الإمبوسينج راح نيجي حق البيرفوريشن، وهو عبارة عن استخدام دبابيس. هي طبعا التول مثل الدبوس ونفس الشيء، أنا قاعدة أستخدم بس الأداة اللي بطرفها دبوسين، وهم يجون بكذا شكل، وهم عشان أخرم الأماكن اللي أنا أبيها، ومنها خرمت الفريم اللي أنا أبيه أساس أوصل للحجم المناسب للبطاقة. مثل ما تشوفون أنا ما مديت الزخرفة إلى نهايتها. بعد ما حصلت على هذا الشكل راح أرفع ورقتي على الستانسل، وراح أستخدم مقص خاص أيضا من شركة بيرجامانو للبارشمنت بيبر.
ممكن تستعيضون فيه بمقص ثاني، نعم لازم يكون مقص شارب حاد ويكون صغير، بحيث إنكم تدخلون راس المقص مثل ما تشوفون بالفتحات، ولا طريقة معينة للقص. للأسف لأني مبتدئة ما قدرت إني أسوي لكم يعني ديمو فيها عدل، فقصيته بروحي على جنب، لأن ماني قادرة أقص بعيد عن وجهي، لازم أقرب وأقص، هذا اللي أنا تعودت عليه. بالنسبة حق الصمغ أنا قاعدة أستخدم هذا اللي هو رينجرز مات ميديوم، لأنه ترانسلوسنت أو شفاف ما يبين من تحت البارشمنت بيبر، وقاعدة أستخدم إبرة بحيث إني ألزق بس تحت الكتابة عشان الصمغ ما يبين من تحت البارشمنت بيبر، ويكون شكل اللزق وايد نظيف. فشوي شوي وحبة حبة ليمن تقريبا قدرت أحطه بالأماكن الكتابة فقط، وخليته على ما ينشف. بالنسبة حق الكارد حطيت قبل لا أحط تحته اللي هم الفوم، قررت إني أسوي راوندينج حق الأجز باستخدام الخرامة هذه، أساس إنه يعطي شكل أجمل. وبعدها حطيت الدبل سايدد ستيكي فوم ولزقت لورقة، وبالظهر حطيت الستامب اللي يقول صنع بحب يدي شريفة العصفور. والحين نبدأ نحط اللمسات النهائية. طبعا يمكن لاحظتوا إن في مكان وأنا أسوي إمبوسنج قضيت ورقة لأني ضغطت عليه زيادة عن اللزوم، فهذا أول مكان حطيت عليه اللي هو اللولو الستيكر عشان أخفي العيب اللي موجود في كرتي. بعدها نثرت اللولو في كل مكان، فكان هذا كرتي اللي أتمنى يكون عجبكم. للمجموعة 30 كرت بمناسبة رمضان، فإذا عجبكم ياريت تحطون لايك، ومبارك عليكم الشهر مقدما.